السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين قناة فيها حاجة حلوة مع نور. لسه مكملين جولتنا في ميدان الألف مسكن عند محطة مترو الألف مسكن وأمام سنتر الأندلسية. احنا صورنا عند عم رمضان بتاع حلويات بسعر المصنع، وصورنا عند أم نور بتاعة الأدوات المنزلية ب 2 جنيه ونص لحد 30 جنيه، وعند عم محمد هنصور لكم كمان الملابس. ويلا بينا احنا عايزين ده 200 جنيه الشميس ده؟ وفي منه الشكل اللي هو ده؟ تمام. وفي منه الشكل اللي هو ده؟ والمقاسات موجودة من كام لكام يا أحمد؟ لحد 3 إكس. من لارج لحد 3 اكس؟ بالشكل ده؟ يعني في من كل موديل من لارج لحد 3 اكس؟ لا، موديلات معينة موديلات منها مقاسات. تمام. بالشكل ده؟ حلو قوي. وفي شكل زي كده كمان معانا ب 200 جنيه الشميس ده، على فكرة مش قطان، الحاجة اللي أنا بصورها دي هي حراير زي الحرير كده، تمام؟ عشان بس الناس اللي بتسألني على الخامة بعد كده، دي مجموعة اللي هي الصور أو الديزاينات بتاعتها. وده عامل كام يا أحمد كمان؟ ده عامل كام؟ 180، وفي منه القصير بتاعه عامل 170. والقصير ده القصير عامل 170؟ ده عامل 170 صح؟ النحل ده؟ تمام. وفي اللي هو النجوم ده؟ ايوه النجوم ده شكله حلو قوي يا احمد. نعم. وكمان القماشه بتاعته طريه جدا ما شاء الله. حلوه جدا. بصوا يا جماعه شكله عامل ازاي؟ تمام. ده حلو قوي. ده بقى عامل كام ده؟ ده 170. 170 جنيه. حلو قوي. ده برده 170؟ المقاسات بتاعته قد ايه؟ لا ده مقاس، وفي منه حاجه اكبر منه بس خرصانه. تبقى نفس الاشكال وكل حاجه بس بتبقى اكبر. الاوفر سايز بيبقى عامل 200. بيبقى عامل 200 الاكبر منه، بس هو اغلبيه الاشكال كلها خرصانه حاليا. تمام. بتاعه ورينا الطويل ده، الحاجات الطويله بقى، الشميزات طويله. شايفاها انا واسعه. ده يلبس كام يا احمد؟ مقاس كام؟ يلبس 5 لحد 85. لحد 85. ماشي. وده وفي منه ده الشكل تاني. ده 180 جنيه؟ ب 180. القماشه على فكره يا جماعه هي طريه بس مش قطن 100%، يعني فاهمين؟ بس هي قماشه طريه وناعمه. تمام؟ حلو الشكل ده برضه. حلو جدا. تمام. ده البطيخ برضه؟ تمام. ماشي. يا احمد. عامله كام؟ نعم دي عامله 180، دي الاوفر سايز، دي حاجه جميله قوي. دي 180 اوفر سايز قصيره. والدراع بتاعها واسع زي ما انتم شايفين، بس على فكره طريه جدا، مشيتها طريه حلوه قوي قوي قوي. خلاص خدي التانية ب 180. والالوانها ايه؟ في منها 10 الوان، سبع الوان. سبع الوان. اخضر، ايوه، ادي اثنين، وابيض، ايوه، واسود، واسود، وبرتقاني، برتقاني، والبيج، وبيج. تمام. اخرها ست كل الله. والاحمر، واحمر، بس كده السبع الوان. دول السبع الوان. تمام. ب 180 جنيه. ماشي. نشوف غيرها بقى. اوفر سايز بكام؟ نعم دي عامله 200. دي عامله 200؟ مشيتها برده ناعمه وحلوه قوي. ست الوان. ست الوان. ماشي. ده لون. تمام. ده لون. تمام. وده لون. تمام. والاسود حضرتك. ايوه. والابيض. والابيض حلو قوي برده الابيض. واللون ده. ايوه فيروزي. واللون ده. والبيج حلو جدا. ماشي. نشوف بقى الترند اللي طالع معانا اللي هي البدله دي. ارخص سعر في السوق. هنشوف. هنشوف مع بعض. يلا. ارخص سعر في السوق. المقاس الكبير. ايوه. الاوفر سايز. في المقاس الصغير. ايوه المقاس الكبير كمان ما شاء الله. حلوه القماشه بتاعته ناعمه وحلوه. بكام يا احمد كل البدله على بعضها؟ 200 جنيه؟ لو كشت او اي حاجه بتاعتك. لو كشت او اي حاجه بتاعتك. تمام. الالوان بتاعتها بقى المتوفره. ما انا زي ما قلت لحضرتك. الالوان بتاعته ايه كلها؟ الروز. والاسود والاورنج والاستيموني والموف، وفي هنا اسود وهنا الزهري وهنا الاخضر. دي كده كل الالوان بتاعتهم. الكارديجان. كارديجان. تمام. كام؟ 120. 120. اي كارديجان من هنا 120 جنيه. هو ده. في منه ده لون. تمام. وادي ده لون معاك. وده لون فيروزي. تمام. وده لون الاسود. تمام. والبيج حلو قوي. والزهري احنا شفناه. الزهري شفناه. وده الفوشيا. أيوة. تمام. والابيض. والابيض بس. حلو قوي. هما دول بس الانواع الكارديجان اللي موجوده. مفيش شكل ده. في شكل تاني غيرهم؟ اللي هو بيبقى طويل بقى. عندك؟ عندي بس حاجه تانيه في ستاند تاني. خلص ستاند. ماشي. طب ورينا كمان القمصان اللي ورا يا احمد. الكارول اللي عندك نازله موضه دي حلوه قوي. الاوفر سايز. ناس بتدور على الاوفر سايز دي. حلوه قوي ما شاء الله. كل الاشكال عنده. بصوا نازله موضه اوفر سايز واسع كده. بكام ده يا احمد؟ 180. ده 180 الشميس. الخامه بتاعته قطن 100% على فكره. ماشي عشان اللي بيسال.
تمام. ورينا بقى دي الالوان بتاعته بالمره. هو بصي دي الالوان بس ان هي نقشه واحده بس بتختلف الوان. ايوه ايوه يعني. لا النقشه حتى باينه في التصوير بس لا مختلفه الالوان بتاعتها باينه اهي. لا مختلفه الالوان بتبقى الوان مختلفه. ايوه يعني ده بتبقى مثلا فيها درجه ثانيه ازرق. ازرق في خط نبيتي. تمام دي مثلا اللي هو الدرجه دي ازرق في خط نبيتي. ده يلبس لحد 5 اكس لارج ده يعني. صح صح تمام. ورينا بقى الشميزات الثانيه نشوفها كده. الشميزات ساده عندي. الشميزات اللي هي الشميزات الساده والاوفر سايز. ورينا طيب عامله كام يا زي كده الاوفر سايز. تمام عامل كام؟ عامل 180. ماشي تمام. عندي الساده تمام. عندي الميديم عامل 100. الميديم 100 والاكس لارج والاكس لارج عامل 120. والاكس لارج عامل 120 والاثنين اكس عامل 150. والاثنين اكس عامل 150 في منه كل الالوان. طب ممكن نشوف بعد اذنك كمان ده اللي هو الاكس. انا لفت نظري قوي ده يا احمد. ده بكام ده يا احمد؟ بس ده اخر قطعه دي بقى. دي اخر قطعه عليها فازيون 150 بس. ده 150 جنيه اخر قطعه. ده اوفر سايز قوي يا احمد ده صح؟ جميله ما شاء الله. 150 جنيه ده اللي هو الاكس. ده الشميس ده الاكس لارج بيبقى كده. تمام ماشي. ورينا بقى الباقي. اتفضل. هو ده الشميز الساده كل الالوان. حلو قوي قطن وجميل. تمام ورينا بقيه الشغل ده بقى. حاجه زي كده انا الحمد لله بفضل الله كل يوم بننزل موديلات ما شاء الله تبارك الله. حلو جدا يا احمد. شكل النقشه جميله جدا. 170 ده يدوي. يدوي مش مكن. يدوي. كل ده يدوي. حلو قوي كمان ناعمه وطريه ولا تبويره ولا كان الواحد لابس حاجه. دي بكام عامله بتقول؟ نعم 170. 170 في منها حلوة. خمس الوان. مقاساتها ايه؟ لا دي الموديل اللي حضرتك بينزل وان سايز من ده يعني. ده وان سايز ده تلبسه كبير شويه. اكس لارج يعني. لا 2 اكس. 2 اكس اهو. تمام يعني برضه تلبسه هو كويس. دي الالوان بتاعته كلها. لون اتفضل. وده لون. تمام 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 واللي هو الزهري اللي هو اللون الاخير ده لون. ايوه حلو قوي ده قوي. ماشي نشوف الشميزات الطويله عشان الناس كتير قوي بتدور على الشميزات الطويله الناعمه اللي هي خامتها حلوه. ورينا بقى بكام ده. ده دول عشان اخر موديلات. يعني الموديلات بتبقى خلصانه بتاعتها مقاساتها اتحسرت خلاص. فاحنا بنعمل ده اي حاجه 120 اللي هو اي حاجه من دول من 120 جنيه. طب ممكن نتفرج عليهم؟ تمام ادي شكل. تمام وده شكل. تمام وده شكل. ايوه وده شكل. ايوه ده والله كنا بنبيعه ب 200 جنيه. مكتوب عليه 2 اكس كمان. تمام وده شكل 120. ده شكل. ايوه ده شكل. ايوه ده شكل. اخر مقاس من كل حاجه. اللي هو اخر قطعه من كل حاجه مفيش منها تاني. وده الشميس ده كام ده يا احمد؟ برضه 120. وميديم ده ولا لارج؟ لارج ده شكله لارج. ميديم او لارج صح. تمام ده شكل. ماشي ده شكل. ايوه ده شكل. ايوه ده شكل. ده بكام ده يا احمد؟ برضه 120 برضه ميديم ولارج. 120 او اكس لارج. انا شايفه ان في مقاسات تلبس اكس لارج برضه. 120 تمام كل ده. لا ايوه بس ده كده خلاص عشان دي تبع القطعه اللي قدام. ماشي حلو قوي. دي اوفر سايز بقى. دي اوفر سايز يا جماعه. دي اوفر سايز. ايوه حلو قوي. 180 اي قطعه. طب احنا نتفرج بقى يا احمد. ده ما شاء الله يعني انت حاطط التشكيله بصراحه روعه عشان اللي تجيلك تبقى عارفه هتلبس ايه. ب 180 جنيه يا جماعه والقماشه قطن تحفه وناعمه وجميله جدا. عايزه اقول لكم بجد عنده شويه حاجات فعلا فعلا يعني الواحد يقف يحتار يقول له مش عارف اخد ايه. سواء للامهات يعني الكبيره او الستات الكبيره او سواء المدامات الكبيره يعني او سواء الايه الانسات الصغيره. كله ما شاء الله الحاجه تحفه تحفه. شوف دي برضو اوفر سايز. ده بقى اوفر سايز. بصوا بصوا حلوه ازاي قد ايه ناعمه برضو ما شاء الله. القماشه جميله. 180 جنيه اي شميز من ده. اي شميز من ده اوفر سايز 180 جنيه. اما نشوف دول كمان عاملين كام. في الموديل ده حضرتك ده لسه جاي بكام يا احمد؟ نعم ده عامل 200. ده عشان مقاساته اوفر سايز. ده 200 وعامل ده اوفر سايز يعني اللي هو اليد الواسعه اللي هي اليد الواسعه اللي هي كده. تمام ممكن نشوف بسرعه الوانه بقى. اللون تمام مستردة والابيض في البيج والفوشيا. تمام ثلاث الوان. تمام والتلات الوان دول. ماشي حلو قوي. طب والباقي المقلمين دول يا احمد اللي ورا؟ اللي ورا هوريهم لك. ده شكلهم برضو يعني يفتح النفس. انا بحب المقلمين قوي. بص ورينا كده. ده برضو بكام يا احمد عامل؟ ده 170 حضرتك اللي هو القصير. اللي هو القصير 170. 170 قماشتهم قطن يا جماعه.
مشيتهم قطن، والالوان بتاعتهم اهي، لا الوان كتير قوي ورانا كامل الالوان، وريهم لنا بقى وهم معايا كده. وده لون وده لون وده لون ودي درجه ودي درجه ودي درجه، وكله 170. اه ده كله ده 170، وده اللي هو الشميز الساده الطويل. الشميز الساده الطويل جميل قوي ده، بس ده مش اوفر سايز صح؟ لا ده مش اوفر سايز، ده مقاسات. لا ده وان سايز بس، اللي هو وان سايز بس لحب اكس لارج صح كده؟ ده عامل 200. ده عامل 200 جنيه؟ ما شاء الله حلو قوي، القماشه بتاعته طريه وناعمه جميله. ماشي فرجنا طيب الالوان بعد اذنك. ده في منه اللون ده تمام، وفي منه الاسود تمام، والاسود في منه الالوان، وفي منه اللون ده المستر ده تمام، طويل ما شاء الله حلو قوي. وفي منه اللون ده تمام حلو جدا، وفي منه بقى حاجه تاني اللي هو الكتان، اللي زي الكتان، اللي هو اللي زي الكتان قماشته زي الكتان كده، بس ده عامل 180 جنيه. اه في منه ده لون تمام، فيروزي والتوبي والسيموني، اه ده لون وده لون تمام حلو جدا. نشوف بقى المقلم ده شكله برده حلو قوي. المقلم بقى يا احمد ده، المقلم ده عامل 200، ده 200 جنيه سايز، وتلبسه واسع من تحت تمام، يبقى ماسك من فوق اه واسع من تحت زي ما انت شايف كده حضرتك. في منه خمس ست الوان، ست الوان تمام، وده لون تمام، وده لون، وده اللون احنا شفناه. اه لا يبقى باقي الالوان خلص. اه ده اوفر سايز. اه ده اوفر سايز صح، ب 200 جنيه. نعم. ومش تقط ومش تقطني يا جماعه. ها ده احنا شفناه نور. اه ده اللي احنا شفناه، ده احنا شفناه. ماشي الحلو الاصفر اللي اعلى ده، بس الاصفر ده اخر قطعه مكانه ده 200. ب 200. والطويل ده بكام يا احمد؟ قدام حلو قوي الطويل، الشميزات الطويله دي يا احمد. الطويل ده عامل 200 تمام. اه ده ماشي. اللي هو نفس المقاس اللي هو بتاع البطيخ اللي احنا شفناه بره اللي هو ب 170، بس ده الطويل بتاعه. اه بس ده عامل 200 واشكاله كلها خلصانه تمام. وفي حاجه زي كده المقاسات صغيره تمام، عامل 150 جنيه. في منها تمام شكل، ده شكل، في منها تمام. ده شكل، وده اللي هو ب 120، اللي هو بقى ب 120 اللي هناك، اللي هو ده الشكل ده والشكل ده تمام. ده الشميز اللي هو الاكس لارج اللي هو ب 120 برضه، يعني ده بقى اشكال تمام. كل يوم في موديلات جديده، في برضه موديلات تعالى اوريها لك برضه تاني. ماشي ورينا يلا. اه ما شاء الله حلو قوي ده، حلو الشميز ده. دي بتاعته دي طبعه دي صح؟ اه حلوه وواسعه الايدين بتاعته. ده عامل كام يا احمد؟ ده عامل كام؟ ده عامل 200؟ 180 اللي هو القصير بتاعه. القصير بتاعه عامل 180؟ اه حلو برضه ماشي. في منه الوان وبرضه اه منه حاجه زي كده ساده. اه عامل كام ده؟ دي عامله 150 جنيه. ب 150؟ اه الساده؟ وان سايز؟ اه لا مقاسات. ده مقاسات منه؟ ايه الوانه يا احمد؟ تمام. ده لون؟ تمام. الابيض لون؟ ايوه. واللون ده؟ ايوه. ده لون؟ ايوه. ده لون؟ ايوه. والاسود لون؟ حلو جدا بعد اذنك. ده اللي هو شغال الله اكبر ده تمام. نعم دي عامله 200. دي عامله 200؟ اه تمام. 200 للزلمه. بصي ده في منها ده لون تمام، ده لون تمام، في من النبيتي بتاعه الطويل اهو ماشي، وده لون. هي دي وان سايز يا احمد؟ اه وان سايز. وان سايز ماشي طويله ما شاء الله 200 جنيه، بس قماشتها ناعمه طبعا وطريه يا جماعه، في يعني قطن يعني ناعمه وطريه حلوه جدا. نعم. ماشي بحاجه زي كده عامله كام؟ ده عامله 220. ب 220 بس مفيش الوان، الوانها كلها خلصت، جت امبارح وخلصت والله. كان في منها 10 الوان ماشي، وفي واحده قصيره. اه كام يا احمد عامله؟ اه عامل 180 القصير منها. 180 جنيه القصير؟ اه ماشي. والطويله عامله 220؟ اه تمام. الجيبات بقى دي كلها ما شاء الله، الجيبه اللي هو المشجر اللي حاجه زي المشجره اللي زي كده عامله كام؟ دي عامله 150. 150 والمقاسات؟ لا المقاس بيبقى وان سايز. وان سايز والجيبه بس قطن ما شاء الله. اه فيسكوز 120. دي عامله 120؟ اه بس دي ولا دي خامه انضف خامه، خامه اسمها خامه حنين، انضف خامه دي. اه خامتها تقيله يعني، ما اللي هي ما بتخليش تشف يا احمد من ورا صح؟ آه بعون الله. ماشي 50 لون بكام بتقول؟ ب 120 جنيه. والدرسات يا احمد؟ لا الدرسات اسعار مختلفه، في حاجه كده عامله كام ده؟ ميني دريس تمام. الميني دريس ده عامل كام؟ في منه اللي هو الدريس الكامل بتاعه عامل 180؟ اه ده الميني. اه اللي هو الميني دريس، في الدريس بتاعه الكامل عامل 250. 250 في حاجه زي كده تمام، عامله 220. 220 تمام. الدريسات اشكال، في حاجه زي كده تمام عامله 170 تمام، في حاجه زي كده عامله 230 ماشي، في حاجه زي كده عامله 240 تمام. في اشكال ثانيه تعالى لما نشوف الاشكال الثانيه ما شاء الله في الدريسات دي. اه عامل 170. ده 170؟
حاجه زي كده عامله 150. ده دريس عامل 150 ده وان سايز يا احمد ده؟ كل اي دريس بوان سايز. ماشي. في حاجه زي كده كارديجان زي كده فيروزي عامل كام؟ 170. 170 في حاجه زي كده اللي هو منه اللي هو المشجر ده عامل كام؟ نفس السعر ده برده 170. 170 تمام. الفسكوز بقى دريسات الفسكوز دي عامله كام؟ في حاجه زي كده تمام عامل 160. ب 160 جنيه؟ وان سايز برده يا احمد؟ كل دي مقاساته واشكاله تمام. في حاجه زي كده عامله 200 وان سايز دي عامله 200 جنيه. وفي بناطيل ده عامل ورينا البناطيل. عندك بناطيل قماش؟ عندنا البناطيل زي كده تمام. بكام يا احمد دي؟ دي عامله 120. ب 120 في منها اللي هو دي الالوان ده. ودي الالوان دي كلها بتاعتها. بصي تمام اتفضل. في منها شكل اللي هو بيبقى له سيستم من قدام ده. عامل كام؟ نفس السعر 120. في منها 10 الوان. 10 الوان. طب المقاسات يا احمد بعد اذنك. مقاسات ده حضرتك من لارج لحد 2 اكس. من لارج لحد 2 اكس. وفي موديل تاني تمام. من 30 لحد 42. من 30 لحد 42 وفي حاجه تمام. زي كده ده قطن ده. ده القطن ده فسكوز حلو قوي ناعم ده وطري جميل. عامل كام يا احمد؟ نعم ده عامل 85. ده 85 حاجه تاني اللي هو الساده بتاعه عامل 100 جنيه. ده عامل 100 جنيه اللي هو الساده بتاعته. ده برده قطن برده يا جماعه برده الخامه تحفه جدا طري. وبعدين في حاجه ثانيه احنا بننزل كل 3 ايام موديلات جديده. يعني كل 3 ايام في موديلات انت بتنزلها. كل 3 ايام موديلات جديده. تمام تمام ان شاء الله موديل واثنين وثلاثه جديده. كل يوم مواعيدك صح؟ كل يوم مواعيدي من 12 الظهر لحد 12 بالليل. لحد 12 بالليل كل يوم. على الصفحه له خصم 10 جنيه. اي حد هيجي من طرفنا هيقول لك من طرف قناه فيها حاجه حلوه مع نور هتقول له خصم 10 جنيه. كتر الف خيرك وكل سنه وانت طيب يا احمد.